بيك يا صديقي في فيلم الجديد. قبل ما نبدأ الفيلم يا ريت تشترك في القناة ولايك للفيديو، عايزين نوصل 1000 مشترك بسرعة. يلا ركز معايا واسمع القصة للنهاية. وحش عملاق ظهر قدامنا. من غير ما اطول عليك يا صديق، تعال ندخل في الفيلم على طول. بدأ الفيلم بستريك وهي بتسيب القصر الملعون، وبعدها بيظهر وحش بيقتحم القرية بالليل. بتظهر معاه بنت في القرية وبتكون خرمانة الحزينة، لازم تولع سجارة في الوقت ده. وبتشوف حاجة بتتحرك، بتخاف وبترجع، لكن بتشوف حد واقف اخر الشارع، وفجأة بتهاجمها راس وحش ملعون. كانوا مرة واحدة بتنسحب البنت وتختفي، ومحدش بيكون عارف ايه الكائن المرعب ده. وبيعدي سنين على الكائن ده، وبنيجي الوقت الحالي. وهنا بيظهر فيكي واصحابه خلاص خلصوا على روحها وسابت القرية ومشيت، لكن محدش كان يعرف ان وجودها كان بيحميهم من خطر. هتعرف القصة لما نكمل الملخص مع بعض. نرجع لقصتنا وبنشوف ساعي البريد وهو بيوصل قدرة جواب، وكان فاكر الجواب من شامة حبيبته، ولكن الجواب بيكون من شخص مجهول. وكان فيها كتاب من مذكرات ستريت اللي كانت بتتكلم فيها عن رجوع وحش للقرية للمرة التانية. خلينا نروح لبطلنا فيكو وهو قاعد على السطح وبيشوف البنت اللي بيحبها ومش بيكون يعرف اسمها ولا اي حاجة عنها. وبيكون فيكي زعلان منها لانها اختفت وكل اصحابه اتريقوا عليه، وهي بتصالحه. قرب منه لكن بيقول لها خليكي بعيد، فبتروح ضرباه بالقلم، لكن ده بيطلع رودرو. فيكي بيتخيل انه حبيبته وبيقول له يا ريت تفوق من اوهامك شوية، وبيوريه الرسالة اللي وصلته من شخص مجهول، وبيسأله ممكن ستريت ترجع تاني، لكن فيكي بيأكد له انه خلاص قطع شعرها ومستحيل ترجع تاني، وممكن يكون حد بعت لك الرسالة دي وبيهزر معاه. وبعدها فيكي بيقرر يروح المعبد، فبيقابل ابوه وبيسأله مش ناوي تتجوز يا ابني؟ بيرد بيقول له لا، بيقول لي يا ابني كل واحد محتاج ست في حياته، وشوف لك بنت، لان معظم البنات سابوا القرية. لكن فيكي بدون تردد بيقول له لا، مش عايز اتجوز اي بنت غير اللي بحبها، استنيها ترجع. ابوه بيقول له خلاص بقى، خد الفلوس وروح اي بيت دعارة ونعمل ابوية. لكن فيكي بيقول له مش عيب انك تقول لي كده، وبيسيبه يمشي. وبيرجع بعدها يقابل صاحبه بيتو وبيديله فلوس علشان يجيب هدية لحبيبته شيتي. بينصحه بيتو يشوف بنته هو كمان علشان يتجوزها، وما يستناش الوهم ده لان الساحرة اللي بتحبها في خيالك انت بس. فبيتضايق فيكي وبيقول له يلا اتأسف لها علشان اديك الفلوس، فبيتأسف بيتو على طول. واول ما بتوصل شيتي عندهم بيفضل بيتو يدلع فيها، ارجل يالا شوية مش كده. وبالليل بيروحوا بيتو وفيكي بيوصلوا شيت البيت، ولكن بيتو لازم يفضل يغني لها لحد لما تنام. وبعد لما بيخلص بينزل لفيكي وبيقول له كل ده اخيرا نزلت. وبيحس انه في حد ماشي وراهم، وبيقرروا انهم يرجعوا في البيت عند شيتي. وبتكون راس الوحش المقطوعة بتهاجم شيتي وبتحاول انها تخطفها، وبتصرخ شيتي. بيسمع بيتو وفيكي صراخ شيتي فبيروح عليها، ولكن مرة واحدة بيلاقي السور بيتكسر وشيتي مش موجودة. بيتو بيعيط وناس القرية خرجت علشان يدوروا عليها. متسول وبيقول لهم ان في شيطان خطف شيتي وبيديهم شرابها. وبيتو لما بيشوفوا يقولوا ده فعلا شرابها. وفي وسط لما الناس واقفة بيشوف فيكي خياله فبيمشي وراه وبيوصلوا للقصر الملعون، وبيكون ده مكان. بيقابلوا متسول وبيقول لهم ان في شيطان خطف شيتي وبيديهم شرابها. وبيتو لما بيشوفه بيفضل يعيط ويقول ها هو ده فعلا شرابها. وفي وسط من الناس واقفة بيشوف فيكي خيال فبيمشي وراه وبيوصلوا للقصر الملعون، وبيكون ده مكان ستريت. وبيسمع صوت وراه وبيقول انا اسف اني جيت، وبيلف علشان يمشي فبيلاقي حبيبته الساحرة وبيكون مفكر انه خيال. وبيقول لها اضربيني علشان اتاكد انك انت ولا حد تاني، فبتضربه حتة قلم فبيتاكد انها حقيقة. وبيكون فرحان انها رجعت، لكن بيعاتبها لان الكل مفكره مجنون بسببها، لانك اختفيت فجأة. وهي بتقول له ده مش مهم، المهم انها عارفة مين اللي خطف شيتي، وبيستغرب انها تعرف. وبتوري له تمثال منحوت على ستري وبتقول له ان هو اللي خطف البنات، هو اللي قتل ستري وحولها لشبح، وبتعرفه انه رجع لان ستري اختفت ولازم يحاربوه. وبيسأل فيكي رودرو وبيتو اللي قلبه محزنه على شيتي، وبيفهم فيكي انه يعرف مين اللي اخد شيتي، وبيطلب من رودرو يوري له رسالته الصبح لان فيها الحل. وبيطلع الرساله وبيقرا، وبتكون عن ستري وقصه حياتها بالمختصر واللي كانت كالتالي. ركز معايا عشان تعرف قصتها حالا. ستري كانت رقاصه في القريه زمان، وكان حاكم المدينه بيحبها وعايزها تكون ليه بالعافيه، وهو والحاشيه بتاعته اللي متكونه من 5 اشخاص. ولما ستري قررت انها تتجوز الملك عرف، فبيدور عليه، عرف انها خلفت بنت، فجابها هي وجوزها وبنتها وقتل جوزها قدامها.
وفصل راسه عن جسمه وولع في ستري وجوزها قدام بنتهم الصغيرة. ولكن روح ستري رجعت تاني عشان تنتقم من الستة واللي كان من ضمنهم الملك، وفصلت راسه عن جسمه ودفنته تحت الأرض في مكان محدش يعرف عنه حاجة. وهو ظهر عشان ينتقم لموته من كل البنات. المهم انهم بيسألوا فيك عرفت منين الرسالة فيها الحل. بيقول لهم ان السحرة رجعت وهي اللي عرفته، وبيتريقوا عليه تاني وبيقولوا له انك انت اتجننت ومش وقته خالص اللي بتقوله ده ومحدش بيكون مصدقه. فبيسيبهم وبيروح المعبد وبيقضوا وقت معاها لحد ما بتتحول وبتعضه وهو بيصرخ من الألم. واصحابه بيروحوا يطمنوا عليه، بيحلف لهم ان هي الساحرة هي اللي عضته بس محدش بيصدقه. وبيتو بيقول له بتتفسح معاها، طب هي قالت لك على مكان شتي؟ بيقول له لا تصدق نسيت اسالها بس لما اقابلها تاني هسالها. بيتو بيتعصب وبيقول له مش وقت جنانك، عايز الحق البنت فيكي. بيقول له انا لقيت الحل، بس لما الوحش ظهر بعد ما ستري اختفت يبقى لازم هي ترجع تاني، وواحد بس اللي هيقدر يرجعها وهيتواصل معاها، وهو جانا اللي ساكن في دلهي حاليا لانه اهله مش عايزين يفتكر اللي حصل له هنا. وبيروح فيكي وبيته البيت جانا اللي بيتفاجئوا انه خايف انهم رجعوا بس وحشوه طبعا. حذرهم بسبب ان والدته خايفة عليه من المدينة. بيسمعوا صوت جوه وبيفتكروا انه معاه بنت، بس بيتفاجئوا انه ذئب شكله غريب واللي بيجري اول ما بيشوفهم. وجانا بيزعق لهم وبيسألهم عايزين ايه. بيقولوا انه عايزين يرجع ستري، واول ما بيسمع اسمها بيقول لهم امشوا من هنا. فيك قال له لبيته الواد ده جبان، احنا نتفق ان في مسرحيه وهو هيمثل فيها انه بيدور على ستري. العبيط بيصدق وبيرجع معاهم، ولما بيروح يزور والدته وبتضربه لانه رجع وبتسال رجع ليه، فبيقول لها انا رجعت مع فيكي اللي بتطلع تجري وراه وبتقول له ليه من يوم ما شفتك ما شفتش يوم حلو. وبياخده وبيقابل رودرا اللي بيساله ايه بقى دوره في المسرحيه. بيستغرب رودرا وبيقول له مسرحيه ايه. هنا بقى بيقول له فيك الحقيقه وان في وحش ظهر بعد اختفاء ستري، وبيقول لهم انا راجع. بيتو بيقول له ومين هيرجع مرات اخوك، مين هينقذها؟ فبيسأله انا ماليش اخوات. وبعدين انا مش مصدق اصلا رودرا بيحلف انه في وحش من غير راس بياخد البنات. تجانا بيقول له انا مصدق دي عادي، لكن اللي مش مصدقه ان ازاي في واحد عبرت بيته اصلا. وبعد ما ينقذها هو فيكي بيقول ليك راجل لو مرة ننقذ البنت قبل ما تموت. فبيقرر انه يساعدهم. بعد ما وعدهم يكونوا معاه بيروحوا الأربعة على قصر الملك جانا. بيفضل ينادي على ستري ومش بتظهر، بيقول لهم إنها مش بتظهر غير لشخص لوحده. بيستخبوا وبتظهر راس الوحش الملعونة، وبعد كده بيقرروا إنهم يدوروا على جانا فبيلاقوه متعلق وعينه قلبت للون أبيض، ولما بيقع بيفكروا مات لكن بيفوق تاني وبيفضل ثابت شوية بيقول لهم يلا نهرب من المكان ده، ولكن الراس بتحصلهم وبتكون عايزة جانا. رودرو بيدي له ازازه المشروب بيقول لجانا يلا ارميها عليه، وبعدها بيولع فيه وفعلا بيعمل كده ويقدروا يهربوا منه لساعة ستري. وبيكون الراس لسه وراهم وصاحبها كمان وبيمدوا راسهم يشوفوه لكن بيلاقوه لسه موجود. فبيدور عليهم فبيقرروا يستخبوا ورا الفيل عشان يهربوا، لكنهم بيفضلوا يخبطوا وبيقفوا وبيعرف مكانهم وبيشيل فيكي وكان هيخلص عليه ويخنقه لو لا ان الساحرة وصلت. استخدمت قوتها عشان تحاربه لكن كان اقوى منها ووقع تمثال ستري، وبعدها مشي هو واصحابه. فيكي لما شاف الساحر ما كانوش مصدقين، وبيتو بيفضل يشكرها ويقول لها يا اختي. فيكي بيقول له دلوقتي بقت اختي، ما كنت بتقول عليها ساحر. بيعرفها ان كانوا بيقولوا عليها وهم، وهي بتتعصب وتقول لهم انا اختفيت ورحت كنت بدرس. فيكي شفت حبيبتي مثقفه درست ايه يا روح السحر الاسود، ده كان ردها اللي صدم الكل. وفيكي بيقول لهم ولا يهمك احنا هنتجوز ونستقر. بتقول له مش وقته خالص، احنا لازم نرجع ستري عشان تحارب الوحش ده. وبياخدوها لجانا لان هو اللي بيقدر يتواصل معاه. وبيروحوا يلاقوه منهار ومامته قاعده تعيط عليه، وبيعرفوا ان من يوم ما دخل القصر وهو كل ما يغمض عينه ويشوف مكان غريب وبيكون خايف. وبيقول لهم لازم يساعدوه لانه ما بقاش عارف ينام ولا بتاخد الساحر الأوضة، وبتقدر إنها تهديه شوية وبيشكرها وبتطلب منه يقول لها مكان إيه اللي شافه. بيقول لها أنا شفت المكان اللي كان طلع منه الوحش اللي من غير راس، وبيعرف إن مكان تحت الأرض في حمم بركانية وكمان صخور معلقة. وبيعرفها كمان إنه شاف البنات وكلهم كانوا حالقين. وبيقول بتعرفهم السحرة إن الدال كان بيطارد البنات اللي بتفكر بطريقة مختلفة، ولازم ينبهوا الستات اللي في القرية عشان ياخدوا بالهم من نفسهم. وده اللي بيعمله رودريجو تاني يوم، بيعرف الستات خطورة اللي بيحصل، وكل ده واحد في القرية. وبيروحوا الفيكي عشان يخيط لهم فساتين محترمة
وهنا بيظهر فيكي وبتجيله الساحرة وبتطلب منه انه لازم يقتل الوحش ده وبتديله خنجر. بقول لها راجع نفسك انا ماليش في الكلام ده، لكن هي بتفكره ان هو حامل مدينة وبتحمسه وبيشرب المقلب وبيقفل فيكي وبيسألوه طيب انا هقتل الوحش ده هجيبه ازاي؟ بيقول لهم رودريجو بما ان الملك كان بيحب الهلس فهنجيب له رقاصة، بس مفيش واحدة من القرية هتوافق ترقص في القرية بعد اللي بيحصل في القرية. وقال لهم رودريجو انه يعرف بنت بره القرية زي القمر ياخدها فعلا عند شامة الرقاصة واللي كانت قمر. كله اتصدم لما شافها، وبعد ما رودريجو طلب منها تروح معاه وهي بتوافق وكانت عارفة قصة القرية وبتشوفه في احتفال القرية. وبيظهر اخيرا الوحش اللي بيكون عايز الرقاصة، لكن فيكي بيتحرر وبيروح عندهم عشان يطعنوا في قلبه بس مش بيقدر، لكن السكينة كانت باردة. فجأة بيطلع الوحش نار من عينيه بسبب فيكي، بيقع في الارض، ولكن باقي الرجاله بيتاثروا وبيتحول لهم كانهم الات برمجه، بيوسعوا له الطريق وبياخدوا الرقاصه. وبيفوق فيكي بيلاقي الكل متغير ما عدا رودريجو وجانا، واللي بيقول لهم انا مش عارف ايه اللي حصل. اما باقي الرجاله بيلفوا القريه بالليل وبيقفل على ستاتهم عشان محدش يخرج منهم، ولازم كل ستات تلتزم بمكانهم. وبيجي الوقت اللي بيدخلوا فيه فيكي والساحر للكهف ومعاهم رودريجو وجانا اللي هيراقب من بره، وبيتو بيحصلهم وبيقول لهم انهم مش هيقدروا يوقفوا الوحش، لكنهم بيكتفوه بياخدوه معاهم للقصر. بيدخل الكل للقصر والساحرة بتعرف فيكي ان الباب من خلال الصخرة وانها تستحوذ عليه عشان يكون نصه ست ونصه راجل. فعلا بتقدر انها تستحوذ عليه ومحدش بيكون عارف عملت كده ازاي. المهم انها بتقدر تعدل المكان اللي اتدفن فيه الستة اللي ماتوا، بيكون زي ما جانا وصفوا الحمم البركانية وشافوا البنات والصحراء. بتطلب منه يروح يحرر البنات وبيسيبها مع الوحش، وبيرفض فيك انه يسيبها تضحي بنفسها علشان القرية لكنها تترجاه وما يكونش اناني، وبيعدي فيك للبنات بعد الحاح منها عشان ينقذ البنات. اما هي بيظهر لها الوحش وبيمسك وبيبدأ يسحب طاقتها، وبيحصل نفس الشيء مع البنات. فبيروح فيك يرجع بسرعة انقذها من الوحش وبيقول لها انها متصلة بالبنات ولو ماتت هيموتوا كمان هم معاها. المهم بتفك شعرها عشان تحارب الوحش مع فيك اللي بيقدر يقسم اول راس، لكن المشكلة ان النص كان بيرجع يكتمل تاني والرؤوس بتزيد عن الاول ومش بيكونوا عارفين يعملوا ايه لان كده مش نافع. بيحاربوا الرؤوس لحد ما بتشوف الساحرة الخنجر اللي ستري قتلت بيه الستة، وكان في صخرة فيك الوحيد اللي يقدر يسحبه. عشان كده الساحرة بتروح تقول له روح اسحبه، وبيعدي فعلا فيك الصخرة ولكنه مش بيقدر يسحبه والرؤوس بتهاجمه هو الساحرة، وبيحاول يسحب طاقتها مرة تانية لكن بيظهر باسكي قريب جانا وبيتحول لذئب وبيهاجم الراس، والصحراء بتكتفي جسم الملك وعلى اساس ان فيكي يطعنه في صدره بس السكينه مش بتخترق. وفيكي بيقول له استنى كده لما اشوفها شغاله، بس الملك بيطيره بعيد ويمسك ام السحر بيخنقها لحد ما هي بتناديها على امها. بتطلع ستري هي اللي بتيجي وبتهاجم الملك. الساحره بتقول لفيكي يجرب مره تانية ويسحب السيف، وبيجرب مره تانية وهو مصدق انه بطل وحامل مدينه، وبيقدر يسحب السيف وبيرمي الاستريه اللي بتقطع راسه الملك، وبتسحب جسمه للنار ويولع وبتاخد الراس تقسمها نصين وبعدها بترميها هي كمان. بتروح عشان تهاجم السحر وكانها بتوقفهم وبتعمل لها حركه بتعرف انها هي بنتها، وبتقول لها ترجع ترتاح لان اللعنه اتفكت وانتقمت لموتها. وبترجع فعلا وكان القريه بيرجعوا لطبيعتهم تاني، ومنهم بيتو اللي مش بيكون عارف هو ايه اللي حصل اصلا. والستات بتقدر تخرج من بيوتها وبيخرج الكل من القصر وبتخرج وراهم البنات، وكل واحده بتستقبل بنتها اللي اختفت من سنين. وهنا بيكون خلص فيلمنا ستريت 2. يا ريت لو عجبكم الفيديو وصلت لحد هنا تشتركوا في القناه وتفعلوا زرار الجرس ولايك للفيديو. اشتركوا عايزين نوصل ل1000 مشترك في اقرب وقت. سلام.